كريزي سلام على متابعينا الكرام، الأول والأفضل والأكمل كريزي كار كير. طبعا اليوم بكريزي كار كير راح نتحدث عن الخدمة الأقوى على الإطلاق بالمنطقة الشرقية، وهي الفل كريزي ديتيلينج. ومن إحدى مراحل الفل كريزي ديتيلينج تعقيم كابينة المركبة، ومن إحدى خطوات تعقيم كابينة المركبة فحص فلتر الكابينة. تعال يا جنجة. مثل ما واضح معكم على الفيديو الآن، كمية الرمال والأتربة على فلتر الكابينة عالية جدا، بالإضافة إلى أوراق الشجر مثل ما واضح معكم، بالإضافة إلى البكتيريا والجراثيم الغير مرئية. طبعا إدارة كريزي كار كير تنصح كل راعي وراعية مركبة بتغيير فلتر الكابينة كل 3 أشهر، لأن فلتر الكابينة عبارة عن خط الدفاع الأول عن صحتكم. مع كريزي كار كير لا تخشى شيئا.